السلام عليكم خوتي العزاز. والله ماني عابس، اداني ربي سبحانه ودا امانته، ماناش حابسين عليها طول باذن الله تعالى. شوفوا، لازم بلادنا نرجعوها شابه. شفتوا عين مليله دوكا؟ شوف شوف شوف، زيد نعتل من فوق، زيد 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 فوق، زيد زيد. هذه الخدمة درناها في يوم واحد، تقدر تقول يوم واحد. انا حتى نشوف بلادنا كامل شابه هكا، كامل كامل. لازم الحيط هذاك اللي موش مليح والدنيا شهبه لهبه هذيك نهار. لا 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 لا، يا نصبغوها نديروا حاجة شابه bien، يا نديروا les couleurs لقطة l'essentiel، نزوقوا بلادنا، نمدوا حاجة مليحة شابه للبلاد. كل مرة انا في ولايه، كل مرة نزينوا في ولايه، chaque 3 ايام 4 ايام انا في ولايه. حاليا متواجدين في بالعباس، هذا من العمل هذا. انا في الخدمة تاع 58 ولايه، كيما يقول لك دير النية وعيط برك. هذا ما كان شوية عليا وشوية عليكم ونخدموا بلادنا كامل. خاوتي ربي يحفظك العزيز، ربي يعيشك. السلام عليكم، السلام عليكم. 58 ولاية راني في الخدمة تاعكم كامل كامل. اي تبذير عندك، حيط dérangé ك، تبذير ما على بالي شنو، عيط لي برك وعيط. نقلبوا بلادنا شابه. السلام عليكم خوتي العزاز. حنا كشعب جزائري هذه بلادنا هذه، ما نقدروش نسمعوا في البلاد. كل مواطن يمد 2 دقائق 3 دقائق قدام المنزل تاعو برك، ما نستناو جمعية النظافه، ما نستناو بلديه تنظف لنا. كل مواطن يخرج قدام الباب الدار يهز ينقي l'entourage اللي قدامه برك، 5 دقائق من وقتك. بكري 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 كنت تروح بكري، مواتنا وبيانا يخرجوا الفجر يطوايي. كل واحد ينقي 3 دقائق هذه، كل مواطن فينا ينقي قدام دارو، مدوا بلاد نظيفة. هذه la Suisse وفرنسا والاسبان ومش نظاف، مش نظاف علينا. هما فيتينا مواطن تاعهم واعي برك. زينوا الحيوط تاعنا، استيكيهم، مش غير نرسموا برك، مدوا طالع هكذا، صبغوهم peinture عادية. كل واحد ينظف الميطر قدام دارو، نقيو ما نرميوش، نقيو ما ترميش، مدوا صوره مليحة لبلادنا. حنا ربي سبحانه عزنا بالدين والنظافة من الايمان. السلام عليكم خوتي العزاز. شوفوا الشباب ربي يبارك، شوفوا les jeunes، اقسم بالله بلادنا فيها الخير. هذا الفيديو تبارطاجه. راني في منطقة تقدر تقول من المناطق المعزوله تاع البرج، فهمت؟ هذو les jeunes شوفوا ربي يبارك، قايمين بالحي تاعهم، قايمين بالدشره تاعهم، ما عندهم لا ناقة ولا جمال مساكن. ها الخلا صورت، ها صورت جبال منها، ها مساكن شنو كلام قلب مع الدوار تاعهم. ها هذا ما كان حبوا يمدوا صوره مليحة للدوار. الطريق هذه ما تفوت على حتى واحد منا مساكن. ها تحية خاصة ليهم. هذا الفيديو قبل تبارطاج كامل كامل كامل، خليهم تعليقات شابين لهنا واشكرهم، خليهم كلمة حلوة طيبة. ورانا متواجدين في بلديه تقلعيد ولاية برج بوعريريج شابه باذن الله. السلام عليكم خوتي العزاز، حين متواجدين في بلديه تقلعيد دائرة برج القدير ولاية برج. خوتي كاين واحد ال remarque remarqué في جميع الولايات، يعني في la route هذا اللي يخربش لنا، ها ممنوع الكريدي وعبدو وعيشه و13 خير يماك واختك وجدك وعمك اللي راهو يريح لهنا، واش نفيدك تخربش كيما هاك برك. هذا ما كان، الله يهدينا برك. هذا ما كان، راك تخربش في الحيط هذا، ترسم لي هذو ما باليش كيف واش معناتها برك. كي تجي مو كبيرة تقعد تفرج في هذا الحية هذه، ما باش تمشي هي الحية هذه. هذا واش الفايدة برك، اعطيني الفايدة برك. الله يهدينا ويهديكم ان شاء الله، وترقبوا ان شاء الله نخدموا في اللاريات هنايا باش نمدوا منظر مليحة، باش كي يجي الانسان يريح في بلاصة هكا ان شاء الله ومليحه calme، ونمدوا صوره مليحة ان شاء الله. كيما اي حاجة فيها منفعه للبلاد رانا معاكم، وتحية الجزائر. السلام عليكم خوتي العزيز، والله ماني حابس عليها، راكم تشوفوا خوتي، بصح والله ماني حابس عليها. باذن الله نرجع بلادنا الشابة من الاخر. عندك ما عندكش عيط خويا العزيز، ديك بلادنا. شوفوا الله يبارك، شوف كلمة كم الراس جديدة جيجل، بلادنا الشابة دور منها بالذكرى تلمسان الواد. سطيف، بليده. عبالك بلادنا فيها واحد المناظر واماكن روعه روعه. حوس بلاد خاوتي العزاز. هذا الجدار صرت فيه نقول احنا اكثر من 20 ولايه. لا حوس بلادك، احنا نحوسوا بلادنا والله غير شابه خاوتي العزاز، قسما بالله. هذا غير في الرسم، فما بالك الواقع؟ في الواقع تولي حاجه كبيرة بزاف. هذه الخدمة تقدر تقول كامل كامل درتها في يوم ونص في ولاية توقرت. احنا ماذا بينا نشوفوا بلادنا كامل شابه. شوفوا خاوتي، شوف نعت لهم، ربي يبارك. ها زيد هبط لهم يشوفوا، ربي يبارك. ها دور الهون، ها شوف، الله يبارك. بلادنا والله غير شابه، والله غير شابه خاوتي، وتحية الجزائر. السلام عليكم خاوتي ناس سكان توقرت، تحية خاصة لكم. قبل ما نبداو نشكركم حسن الترحيب والضيافه. رانا نديروا في حاجة مليحه، نخدموا في هذا الجدار، وهذا الجدار هو ضخم. زيد ماشي من تشوف، رانا نديروا نجسدوا في الولايات، نرسم جميع ولايات الجزائر في هذا الجدار يلا هنا بعنوان حوس بلادك في توقرت. mais كاينه نقطة راح نقولها، ان شاء الله نتعاونوا كامل، سواء سكان توقرت ولا المجتمع المدني او المسؤولين. هذا message لهم كامل. ها نظافة خاوتي، ها نقيو بلادنا خاوتي. ها جيبوا sachet، نقيو بلادنا، نستيكيو، نغرسوا الشجر، ما كاينش، نغرسوا نستيكيو البلاد خاوتي. هذا الفيديو لازم يتبارطاجي في توقرت، جميع واحد يغير من بلاده من توقرت. خوتي انا دخلت توقرت غرت عليه، حكمت الغيره، وانتم وين راكم؟ ها نستيكيو بلادنا، نمدوا، لازم نرجعوها ورده توقرت، ربي يبارك، لازم يضرب بها المثل. هذا الفيديو تبارطاجي في توقرت كامل، جميع واحد توقرت بارطاجي الفيديو، نبغي تبارطاجي خاوتي، لمصلحتكم هذه ثانية باش تسيكيو الحاله، نقضيو على دي الفوضى غير ها كواغط هذو، مدوا ملي صوره مليحه. هاي l'essentiel خاوتي شباب باذن الله وان شاء الله. السلام عليكم خوتي العزاز. كيما يقول لك، والله والله ماني حابس عليها، قسما بالله، اي حاجة فيها الخير للبلاد راني معاها، والله العظيم ماني حابس عليها. حاليا متواجدين في مدرسه بوسبيس عمار في ولاية ميلا، رانا نستيكيو في الحاله. جميع مدينة الجزائر والله ماني مخليكم، وخاصة المدارس المعزوله. هذا الفيديو تبارطاجي في 58 ولايه، المدارس المعزوله فيهم اربع اقسام. وهبطني في خدمة تاعهم من عندي، قسما بالله من عندي نفرحوهم برك. اما فوق خمس اقسام عاونوني ونعاونكم، والله ما مخلين المدرسه، ونرجعوا بلادنا شاب ونفرحوا الخير في التلميذ الصغير. خاطر العزاز ثلاث صغار هذوك يكون الخير فيهم، كي تفرحهم هذاك هو الصح. احب الاعمال عند الله ادخال الفرحة في قلوب مؤمنين. تفرحوا الولاد الصغار هو الصح خاطر العزاز، ومانيش حابسين عليها، والشباب باذن الله. السلام عليكم خاوتي العزاز، تحية خاصة لسكان المعسكر، تحية خاصة ناس ما شاء الله. الفيديو يتبارطاجا partout partout، بارطاجيو خاوتي العزاز. والله غا بلادنا بلاد الخير، اقسم بالله خاوتي درت 58 ولايه، وين نروح يفرحوا بيا، يقوموا بيا، يتهلاو فيا. منازل تاع 58 ولاية كامل كامل دخلتهم، اقسم بالله ما شاء الله بلادنا، الحمد لله يا ربي، الحمد لله يا ربي. عندنا شعب احلى شعب في العالم من الاخر. شفتوا خاوتي العزاز، انا نستيكيو الحالة في ولاية معسكر. هذه الخدمة اللي خدمناها كامل في مده يوم واحد فقط، في مده يوم واحد فقط. نقدروا نغيروا شيء نقدروا عليه، ومانيش حابسين عليها، والله ماني حابس عليها في 58 ولاية كل 3 ايام.